بما اني جديد بالامارات كل يوم لحاله عم يكون مغامرة، واليوم عنا اول مشوار على دبي، بس ما حيكون اي مشوار عادي، لا لا. بعد ما خلصت تركيب المكتب كان ناقص شيء ضروري واساسي، شيء صعب الواحد يعيش بدونه هالايام. فبدون ما اطول زبطت وضعي، حملت حالي ونزلت لك على السريع. طريق دبي يا اخي شيء فوق الخيال ما شاء الله. ما طولنا كتير ووصلنا على الوقت. هذا المكان يا سيدي حلم كل شاب، بس قبل ما نفوت خلونا ندفع ال parking بلا ما نتخالف. هي اول مرة بجي لهون، وبصراحة من فوتي تفاجأت بالمكان، ما توقعته يكون بهالحجم وبهالحلاوة. والمكان مدروس درز محلات، فيك تختار المحل يلي بيعجبك وتتوكل على الله. بهالمول فيك تلاقي كل شيء قطع الكترونية للكمبيوتر بتخطر على بالك، كمبيوترات، على لابتوبات، على اجهزة العاب، حتى في كم محل موبايلات، كله جامعينه وحاطينه بمكان واحد، فشبه اكيد بتلاقي طلبك هون. عملت لي فتلة سريعة للمحلات لشيك على الاسعار، وبالاخير رجعت لك لاول محل فته. سبحان الله، القطع كانت متوفرة عنده والاسعار حلوة كتير، حتى ارخص من النت. فقلت له كل القطع اللي بدي اياها، وعلى السريع جابهم وفرد لي اياهم قدامي. شيكت على كم شغلة وتوكلت على الله. بلش يحسب الشغلات وانا عم ادعي ان شاء الله يكفوا المصرات اللي جبتهم معي. شكلس لي وضع الاغراض بالكيس، عطانا الفاتورة مع الضمان، وانا فرحان كنت طالع بدون ما حاسب. حرام ذكرني بكل احترام، حاسبته واعتذرت منه، مع انه في كم شغلة ما حصلتها، بس الفرحة كانت على المليون بدون ما قلكن باين على وشي. وبما انه صرنا وصرنا بدبي، قلت لحالي خلينا نروح نعملنا فتلة على السريع. رحت لشوف برج خليفة. المنظر صعب ينوصف بصراحة، بس بتحس كأنك بفيلم خيال علمي. المشكلة الوحيدة انه كان يوم عطلة وما في حدا الا موجود هنيك عم يتفتل، بس طبعا هذا الشيء ما وقفني عن اني احضر النوافير اللي بترقص على الموسيقى. وبوقتها ما كان في شيء ببالي غير شغلة واحدة، وهي اني ارجع على البيت وركب هالكمبيوتر. فرجعت على البيت وبلشت افرد لك هالاغراض على الطاولة لشوف كيف بدنا نبلش. شكله عنا مشروع طويل والله. فضيت شوية مساحة وبلشت بأول قطعة، فجهزتها وسميت بالله. جبت لك هالمعالج وبلشت ركب فيه على اقل من مهلي. القطعة حساسة كتير واي غلطة صغيرة بتصير للكب، فاخذت وقتي فيها. ركبت الذاكرة وصار وقت اكبر قطعة واللي هي مروحة المعالج. حجمها هائل يا زلمة، بس قبل ما نركبها لازم نحط معجون حراري. فكيت واحدة من المراوح لأحسن رص البراغي، وبعدها بنرجع بنركبها. وهلا بقى صار وقت نطلع العلبة تبع الكمبيوتر. شوي شوي قلبت الكرتونة وطلعته، شلت الفلين من الكيس ويا سلام طار عقلي عليه. فكيت اغطية البلور، حطيت اللي ركبته قبل، وهلا بقي كم قطعة بس ومنها كرت الشاشة. ركبتهم على السريع، زبطت الكابلات، وهيك الكمبيوتر بيكون جاهز. فسكرته، وهلا اجى احلى وقت وهي نشيل اللزقات من البلور. يا سلام، شعور لا يوصف. وهلا ما بقي غير الشاشة، فطلعت ال stand تبعها وركبته شيء انه تكون الشاشة بالنص. بعدها جبت الشاشة وركبت لها المفصلة تبع ال stand ونزلتها بمكانها، وهيك ال setup صار جاهز. هون انا كنت خلص فارط، فتركت كل شيء بارضه، حطيت راسي ونمت. بس استنوني بالفيديو جاي لانه المفاجآت بلشت ولسه ما شفتوا شيء، فساووا follow.